ثقيل ثقيل. ثقيلة. ابو جنة، وين رايحين؟ اليوم ماخذهم اعشيهم على حسابي، بس ما حد يعرف وين، لا تسالون، على حسابي ولا مني. اكل طيب. اكل ما رقم واحد. جوعان أنا. والله العظيم رقم واحد. امشي امشي. تعال. امشي بطني. اركب اركب انت عمو قدام، اركب. اليوم عازمكم على حسابي. اذا اكل ما طيب كان والله ارجع. طيب ورقم واحد. أرجع. الحقوني، نروح نتعشى بمكان درجه اولى، ما حد يعرفه، مفتح جديد. تعال امشي يا هذا، عشيك عشاء بس تمشي، بس تمشي. ايش بيك تخاف؟ امشي تعال. مصعد. ايدك امشي. انت كيف؟ انت ماكو وصلت لهي المرحله. اي مطابق. على الرابع. دوس هاي اللف جوا. اي ما هي. إيه. هاي يلا هو طلع. يلا هذا. انت الرابع. بعد ماكو وصلت لهي المرحله. شنو هذا؟ يموت من الجوع، بس اذا حتى بالمصعد صعدتكم. بس لا يدبينا. شنو بدهم هذا؟ شو تخاف؟ وش قاعد هذا؟ قوم. قوم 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 قوم، داخلك مطعم درجه اولى. امشي ببيبسي. كل شيء بيه. الله، على حسابك. تعال الحقني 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 حبوري. هذا الدوب وظيفته هنا ايش تساله يجاوبك، يقول لك ايش عندنا وايش ما عندنا وايش ينزل لك. هذا المطعم اللي عازمك عليه، هذا الدوب اساله شو تريد ينزل لك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اريد كباب. تفضل اخ. اريد عبوري. معلاق، اريد تكه. اطلب شيء واحد ولا تلح. أسأل. كباب، تكه، معجنات، شو تريد؟ غربي شرقي موجود عندنا، وكوفي ونراقيله موجود. اريد. اول ايش تريد؟ احكي. اريد كباب واريد معلاق واريد تكه. شغله واحده اطلب، لا طماع. اريد كباب. كباب هسه انزل لك. بعد ايش تريد؟ اريد معجنات. معجنات ما تنكل مع الكباب، اختار له غير شيء. كنتاكي. كنتاكي، كباب وكنتاكي. بعد؟ بيتزا. نزل لك بيتزا، ما ينكلوا مع الكباب والكنتاكي بيتزا. زعلته للدب، الدب راح يسألك وين عنوان المطعم؟ مطعم، دليل العنوان. مطعمنا سايدين الضباط بمول عشتار، مطعم هواء. يم المدينة، يم المدينة. يم مستشفى المدينة. يم مستشفى المدينة. شو اسم المطعم؟ اشتار. ما عشتار، ما عشتار، مول عشتار. مول اشتار. زعلته لكم. مول عشتار بالطابق الرابع، مطعم اهواك. إيه. افتهمت؟ إيه. عيد اشوف. مطعم اهواك. ايه وين؟ بالسايدين مال الضباط. إيه. يم المدينة، رابع طابق. ايه ما مدينة، مستشفى المدينة. مستشفى المدينة. طابق الرابع. طابق الرابع. هسه راح اطعمك، ايش تريد موجود بهذا المطعم. تدلل. اسال الدوب. سوي لي طاولة حلوة وانت تستريح وياي تاكل. بعد ايش تريد؟ نرجيله تدخن؟ لا، ما ادخن. عافيه. بعد ايش تريد؟ بيبسي اشرب. تدلل، بيبسي. بعد؟ اختصر ولا تلح. على السريع، بس أسوي الطاولة. كباب، تكه، معلاق، معجنات، اكل شرقي، اكل غربي، شو تريد موجود عندنا، دجاج. نزل لي الاكلات. راح انزل لك مشكل. إيه. لحيت وما تعرف ايش تختار. احنا وين نشوف؟ مطعم اشتار. ما مطعم اشتار، بمول اشتار، مطعم اهواك بالطابق الرابع. خاطر الله معود، صعدنا بالمصعد قدامك. بلى. ايش يتكون هذا المطعم؟ ايش بيه؟ اشكال لك. ايه. كنتاكي، يا اكله تعجبك الطبية، بس من عدا السمك. سمك يم ابو جنه وبس. يا ابو جنة وبس، بس قوزي السمك. قوزي سمك. قوم الساده، شنو عبوري؟ خذ الدب معاك، قعدوا على الطاوله. هذا هو يشيلني، مو انا اشيله. يلا، شنو؟ هو يشيلني، مو انا. شيل الدب عبوري، ارفعوا. ماشي عبوري. ثقيل ثقيل. ثقيلة. قوم، احنا وين؟ مطعم اشتار. والما مطعم عشتار، بمول عشتار، مطعم اهوال. مطعم اهواك. الله اخوي، استعجلنا يحفظك الله. هذا شنو؟ هذا حمص بطحينه، مقبلات. دزيت من ايدك، راح تفضحنا قدام العالم، الخاطر الله. وين احنا؟ ايش تعرف؟ وين وين؟ المستشفى. ما ليه شارع المستشفى؟ وين العنوان؟ حي الضباط. ايه. قلبي عرشان. ما عرشان، عرشان شنو؟ يا ايد شو؟ شارع الضباط يم المستشفى. مستشفى المدينه، صح؟ مستشفى المدينه. إيه. توفي عدسان. ما اعرف شارع معود، احد يسمعك خاطر الله، ماكو بمول عشتار. مول عدسان. طابق الرابع. طابق الرابع. مطعم اهوار. مطعم اهوار. يلا. اتمنى لو انساك يا عبوري. يا يابا. هاي شنو؟ اعطيني هذا القوزي الشام ده شو؟ اني اريد قوزي الشام. عبوري كل ايام. الجوعان بالليل لا يتابعني. الجوعان بالليل لا يتابعني، تعال تقرب لي. هذا شلون انك القوزي الشام؟ عبوري. بس تمد ايدك هنا شيل هاي، شيل. هذا قوزي الشام يا يابو. شيل ايدك. أنا ما متعلم على ذولا شكاخة يسموها شطل، أنا ما شطل، أني ما شطل، يبي لي شطل. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا قوزي الشام يا ابو. لا ابو كل مقابيلك ما يصير، حرام، كل من مقابيلك. شويه شويه. لا تاني خبز، تعال ركز لي. الجوعان لا يتابعني بالليل. هذا قوزي الشام، دق عليه الصلاة على محمد بن زاهد يا ابو. تعال ركز لي اخوي عدنان، هذا من انت جوعان بالليل وما تعرف مكان وين تروح تتعشى، تجي بمطعم اهواك بمول عشتار بالطابق الرابع. لا يا ابو، منو بيكم جوعان؟ خلي يجي يتفضل وياي. مسحب دجاج. مسحب دجاج، يعني ايش مسحب دجاج؟ دجاج على الفحم. لا لا لا، الجوعان لا يتابعني، الجوعان لا يتابعني. مسحب دجاج. قوز الشام طيب. ها عمو بيتزا تاكل؟ ها؟ الله يرحمه جدك كان ياكل بيتزا، جدك الله يرحمه. بس سيدي اعرف شغله واحده، وين كنت من كانت تنباع القياعين بالحبل؟ القياعين من كانت تنباع قبل بالحبل، انت وين كنت؟ اكل عمو اكل. تعيب بالشغل يشتغلون. كرف نهيبه، نهيبه كرف فلوس، عيني بارده عليهم. كابتن والله ما حيرد عليك. حبيبي. تعال اخويا. هاي شنو هاي؟ هذا برجر. برجر. قل لي عندكم توصيل؟ توصيل لكل انحاء الموصل. ها. والله.